كربون. اذا يعني اكتريه الصيد بيعتمد عليه. انا لما ما اكون عم باخذ سمك يعني معناتها الخيط تاعي مش مزبوط، عرفتوا كيف؟ انتبهوا تكون تنتبهوا، هيدي الخيطان كلها عم تيجي منها مزور. هول اللي شايفينهم هلا هن ال original، عم بيجي منهم كتير مزور. يعني اليوزوري اكتر شيء عم بيجي منه مزور، بس في مطارح، في محلات ناس بتخاف رب العالمين بتبيعه مزبوط. السيجوار كمان عم بيجي منه مزور، هيدا السيجوار كتير كتير قوي هيدا الخيط فلوروكربون. البركلي كمان كتير قوي، البركلي الفانش وهيدا النوع، والفانش هيدا النوع، وال YGK كتير منيح كمان البركلي من هيدا النوع. اليوزوري، في هيدا اليوزوري كمان، عرفتوا كيف؟ بدنا ننتبه من وين عم نشتري اغراضنا، لانه الفلوروكربون كتير بيتزور بالسوق، وهو منه رخيص، هو غالي الفلوروكربون. يعني لما تسترخص بخيط فلوروكربون عرف انه ممكن يكون 90% مضروب مزور. اذا كان مزور ما رح تاخد سمك.